بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله انا باشمهندسين هنتكلم عن rectangular components of force اللي هو اول جزء عندنا فيه اللي هو ال 2D. طيب معنى كلمة ال 2D الاول ان هي عندي فيها 2 axes، يا اما x يا اما y. انا مهمتي في الدرس ده ان انا اعرف اجيب الريزلتد فورسز بتاعتي. طيب نقول مثلا فور example لو انا عندي فورس هنا اسمها P1 وفورس هنا اسمها P2 وفورس هنا اسمها P3. ال P1 inclined بانجل سيتا 1 وال P3 inclined بانجل سيتا 2. طيب علشان اعرف اجيب الريزلتد فورس بتاعي يبقى لازم اعمل السمشن للفورسز بتاعتي، بس طبعا ما ينفعش اعمل السمشن للفورسز بتاعتي حاجه inclined مع حاجه straight، فلازم اوصل الانكلاين ده اوديه للاكس والواي، والبي 3 نفس الكلام اوديها للاكس والواي. طيب بعمل ده معناها كلمة الريزوليوشن. طب بعمل الريزوليوشن ده ازاي؟ بشوف الفورس بتاعتي والانجل. دلوقتي الانجل دي اللي هي السيتا 1 بين الفورس والاكس ولا بين الفورس والواي؟ فاللي انا شايفه هنا انها سيتا 1 دي بين الفورس والاكس، يبقى الاكس هنا كوزاين. ما يهمنيش بقى انا قيمه الزاويه بتاعتي بكام، ما يهمنيش خالص اذا كانت ب 30 او 60 او 80، ما يهمنيش قيمتها، انا يهمني مكانها هي بتوين ايه. يبقى هنا بتوين الفورس والاكس، يبقى الاكس هنا هيبقى الايه؟ الكوزاين. يبقى هنا لما اجي اعمل ريزوليوشن يبقى هنا عندي P1 كوزاين سيتا 1 وهنا P1 ساين سيتا 1. طيب انا عملتهم الدايركشن بتاعهم كده ليه؟ الدايركشن بتاعي بيتحدد على حسب الارو بتاعي، حسب اتجاه الارو. لو هو طالع لفوق يبقى هيجي لي على البوزيتيف اكس وعلى البوزيتيف واي، لو هو نازل لتحت زي البي 3 يبقى هيجي لي على النيجاتيف اكس وعلى النيجاتيف واي. طيب نيجي نبص على البي 2. هل البي 2 دي هعمل لها ريزوليوشن؟ اكيد مش هعمل لها ريزوليوشن. ليه؟ عشان هي اصلا جايه ستريت على النيجاتيف اكس. طيب نروح للبي 3. طب لو البي 3 ما اجي اعمل لها ريزوليوشن هعمل لها ازاي؟ نفس الكلام بتاع البي 1. هشوف الانجل هي بتوين ايه؟ بتوين الفورس والاكس ولا بتوين الفورس والواي؟ لا، هنا هلاحظ ان هنا البي 3 الانجل سيتا 2 بتوين البي 3 والاي اكسيز واي. يبقى هنا في الحالة دي هنا بتبقى في الريزوليوشن بتاعي يبقى هنا بي 3 كوزاين سيتا 2 على الواي، وعلى الاكس هتبقى بي 2 ساين سيتا 2 هنا بي 3 هنا انا اسف هنا هتبقى بي 3 ساين سيتا 2. طيب بعد ما اعمل الريزوليوشن بعمل ايه؟ بجيب السمشن فورس ان اكس دايركشن وبجيب السمشن فورس ان واي دايركشن. خلاص، يبقى بجيب السمشن فورس ان اكس دايركشن واجيب السمشن فورس بتاعت الواي دايركشن. طب السمشن فورس هنا في اتجاه الاكس هتساوي كام؟ هي ايكوال بي 1 كوزاين سيتا 1 ماينس صح بي 2 ماينس بي 3 ساين سيتا 2، واطلع الريزلت بتاعي. طب السمشن فورس اوف واي يبقى هنا بي 1 ساين سيتا 1 ماينس بي 3 كوزاين سيتا 2 ايكوال، واطلع الريزلت بتاعي. طيب حد هيسألني دلوقتي انا عملت ليه الاشارات كده؟ يبقى لازم نتفق على موضوع الاشارات. يبقى اي حاجة في اتجاه الرايت والاب تبقى الساين بتاعتنا بوزيتيف، اي حاجة ليفت وداون تبقى الساين بتاعتنا نيجاتيف. طيب علشان اجيب بعد كده الريزلتد فورس بتاعتي ايكوال السمشن فورس اوف اكس سكوير بلس السمشن فورس اوف واي سكوير. دلوقتي عايزين نكتب الريزلتد فورس بتاعتنا بطريقة الفيكتور اللي هي ايكوال ايه؟ السم بوزيتيف اور نيجاتيف السمشن فورس اوف اي بوزيتيف اور نيجاتيف السمشن فورس اوف جي.
هتسألوني ايه معنى كلمة الاي وايه معنى كلمة الجي؟ معنى كلمة الاي اللي هي الاكس اكسس، ومعنى كلمة الجي اللي هي الواي اكسس. طيب انا الريزلتنت فورس بتاعي ممكن يجي لي في الفيرست كواد او في السكند او في الثيرد او في الفورث. بعرف منين؟ بعرف من الساينز بتاعت السميشن فورس بتاعت الاكس والسميشن فورس بتاعت الواي. ازاي؟ لو الاتنين بتوعي كانوا بوزيتيف يبقى انا فين؟ في الفيرست كواد. طيب لو الواي بوزيتيف والاكس نيجاتيف يبقى انا فين؟ في السكند كواد. طب لو الاتنين نيجاتيف يبقى انا في الثيرد كواد. لو الاكس بوزيتيف والواي نيجاتيف يبقى انا فين؟ في الفورث كواد. دلوقتي بعد ما جبنا الريزلتنت فورس بتاعنا يبقى طبعا اكيد ليه دايركشن. معنى كلمة دايركشن هنا ايه؟ ان انا بحسب الريزلتنت فورس بتاعي بيبعد قد ايه عن اكس وقد ايه عن واي. ده معنى كلمة الايه؟ الدايركشن. طيب دلوقتي فور اكزامبل لو انا دلوقتي الريزلتنت فورس بتاعي طلع لي في الفيرست كواد. ادي الريزلتنت فورس طلع لي في الفيرست كواد. عايز اجيب الدايركشن، عايز الدايركشن اللي هي السيتا دي. عايز اجيب السيتا بتاعت الريزلتنت فورس. طيب دلوقتي انا هقيس، دايما بقيس من البوزيتيف اكس وهمشي انتي كلوك وايز. خلاص هقيس من البوزيتيف اكس وامشي انتي كلوك وايز. يبقى هنا السيتا بتاعتي ايكوال كام؟ تان انفرس السميشن فورس بتاعت الاكس بتاعت الواي على السميشن فورس بتاعت الاكس بتوين مودلز. ليه بحط مودلز؟ عشان اضيع النيجاتيف. طيب حضراتكم هتقولوا لي هنا ما هنا الاكس اصلا بوزيتيف والواي بوزيتيف. لا بس الرولز، اصل الرول بتاعنا بيبقى فيه مودلز، عشان المودلز ده هنستفاد منه لما الريزلتنت فورس يجي لي في السكند او في الثيرد او في الفورث. دي اول حاله عندنا. طيب الحاله الثانيه لما الريزلتنت فورس بتاعي يجي لي في السكند. الريزلتنت فورس بتاعي يجي لي فين؟ في السكند. طب في الحالة دي أنا بقيس منين؟ من البوزيتيف إكس وهمشي أنتي كلوك وايز. يبقى دي الأنجل بتاعتي. صح؟ حلوة أوي. هنسميها سيتا داش، دي اللي عايزين نحسبها. يبقى السيتا داش دي إيكوال كام؟ طيب هي الأنجل من هنا لهنا بكام؟ ب 180 ماينس الجزء ده اللي هو السيتا. والسيتا هنا اللي هي ايكوال تان انفرس السميشن فورس بتاعت الواي على السميشن فورس اوف اكس بتوين مودلز. هنا بان لنا بقى قيمة ايه؟ فايدة المودلز بتاعنا. ليه؟ عشان الاكس هنا بالنيجاتيف، عشان كده المودلز بيطير النيجاتيف. دي كانت الكيس التانية. طب الكيس التالتة لما يكون بالريزلتنت فورس بتاعي جايلي في الثيرد كواد. خلاص هي دي بقيس من البوزيتيف اكس اكسس وبمشي انتي كلوك وايز لغايه هنا. طيب يبقى هنا السيتا داش بتاعتي ايكوال كام؟ 180 بلس سيتا، والسيتا نفس الكلام ايكوال تان انفرس السميشن فورس اوف واي على السميشن فورس اوف اكس بتوين مودلز. الكيس الرابعه لما الريزلتنت فورس بتاعي يجي في الفورث كواد. نفس الكلام هقيس من البوزيتيف اكس وهمشي انتي كلوك وايز. يبقى هنا ايه بقى؟ يبقى هنا السيتا داش ايكوال 360 ماينس سيتا، والسيتا ايكوال تان انفرس summation force of y على summation force of x between models. طيب انا هتسأل سؤال، انا ليه ما قلتش مثلا 90 زائد كذا زائد كذا او 270 ناقص كذا او 270 زائد كذا؟ ليه؟ عشان انا حددت لك هنا اللي انا بقيس من البوزيتيف اكس، بقيس من البوزيتيف اكس، ما جبت سيره الواي تماما. ما ال 90 هنا ده ال 90 وهنا ال 270. انا بقيس من هنا، يبقى انا بمشي كده 180
وبعد كده بمشي كمان 180 اللي هم 360 درجة، بمشي في دايرة كاملة ما بقفش في النص، فماليش دعوة أنا بال90 أو بال270. طيب تعالوا دلوقتي نحل اكزامبلز. طيب دلوقتي يا باشمهندسين هنحل مسألة رقم 233. خلاص. طيب في المسألة رقم 233 جايلي بالشكل ده، عندي فورس هنا اسمها F1 equal 900 نيوتن، وعندي فورس هنا equal 750 نيوتن inclined بانجل 45، وعندي فورس هنا F3 equal 650 نيوتن inclined بانجل 3 4 5. طيب يبقى اول خطوه بعملها عشان اعرف اجيب الريزلتد فورس، هو طبعا في المساله هنا طالب الريزلتد فورس وطالب الدايركشن بتاعنا كوانتر كلوك وايز. طيب يبقى اول خطوه بعملها اللي انا لازم اعمل ريزوليوشن للفورسز. يبقى دي اول خطوه لازم تيجي في دماغي، ان انا اعمل ريزوليوشن للفورسز. يعني ايه ريزوليوشن للفورسز؟ يعني الفورسز كلها المايله لازم اوصلها للتو اكسيس بتوعي، الاكس والواي. طيب نبتدي اول حاجه، الاف 1 دي مكانها فين؟ موجوده على البوزيتيف اكس، يبقى دي هعمل لها ريزوليوشن؟ لا. طيب نروح للاف 2. طب الاف 2 ب 750، هل دي انكلايند ولا موجوده على اي اكسيس؟ لا دي انكلايند، يبقى دي لازم اعمل لها ريزوليوشن. يبقى دي اول واحده هعمل لها ريزوليوشن، يبقى هنا دي بكام؟ 750 كوزاين 45، وهنا 750 ساين 45. انا كده عملت ريزوليوشن لل 750. طيب نيجي لل 650، دي انكلايند بس مش مديني انجل، هو مديني تريانجل، يبقى انا هجيب الانجل بتاعتي ازاي؟ بالبايثاغورس. طيب دلوقتي الارو بتاعي ده داخل ولا خارج؟ لا داخل، ده معناه ان هو فين؟ لو جيت عملت اكستنشن هنا يبقى هو مكان اصلا الفورس بتاعتي في الفورس كواد. طيب لما اجي اعمل لها ريزوليوشن هتجيلي مره هنا وهتجيلي مره هنا، هتجيلي على البوزيتيف اكس وعلى النيجاتيف واي. يبقى دلوقتي لما اجي اعمل ريزوليوشن هنا يبقى هنا 650 تايمز 4 over 5، وهنا 650 تايمز 3 over 5. طيب دلوقتي اول خطوه خلصناها. طب الخطوه الثانيه ان انا ابتدي اجيب السميشن فورس ان اكس دايركشن او السميشن فورس ان اي دايركشن، الاتنين واحد. طيب لما اجيب السميشن فورس ان اكس دايركشن يبقى عندي هنا كام؟ ب 900 بلس 750 كوزاين 45 بلس 650 تايمز 4 over 5 ايكوال، واطلع الريزلت بتاعتي. طب تعالوا نحسبها. يبقى هنا بكام؟ ب 900 يبقى احنا دلوقتي جبنا السميشن فورس اوف اكس ايكوال 1950.3 نيوتن. طيب عايز اجيب بعد كده السميشن فورس ان واي او السميشن فورس اوف جي. ايه كام بقى؟ نشوف كل اتجاه جي. يبقى عندي هنا كام؟ 750 ساين 45 ادي واحدة ماينس 650 تايمز 3 over 5، واطلع الريزلت بتاعنا. طيب لما اجي اطلع الريزلت هنا بين 750
sin 45 minus 650 times 3 divided 5 equal 140.3 نيوتن. يبقى الريزلتد فورس بتاعي كفيكتورز الأول نكتبه، يبقى equal كام؟ 1950.3 I plus 140.3 G. يبقى احنا دلوقتي كتبنا الريزلتد فورس بتاعنا كايه؟ كفيكتور. طيب عايز اجيب الماجنتيود، يبقى الريزلتد فورس بتاعي كماجنتيود ايكوال كام؟ ايكوال root square summation force of x square plus summation force of y square. يبقى هنا الريزلتد فورس equal 1950.3 square plus 140.3 square under the root equal 1955.3 نيوتن. يبقى انا جبت الريزلتد فورس بتاعي كماجنتيود. طيب عايز اجيب الدايركشن الثيتا بتاعتي، يبقى الثيتا هنا ايكوال. دلوقتي قبل ما اجيب الثيتا، الريزلتد فورس بتاعي جالي في انهي كواد؟ في الفيرست كواد. عرفت منين؟ ان الاكس والواي بتوعي طلعوا لي بالبوزيتيف، يبقى هنا الثيتا ايكوال تان انفرس summation force of y ال 140.3 divided 1950.3. هنا الثيتا equal 4.11 degree.